السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد بإذن الله. قبل كل شيء نصليو على الرسول صلى الله عليه وسلم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. رمضان مبارك على الجميع، ونتمنى من الله يلقاكم بالصحة والسلامة وكل ما تمنيتو شوفوا وليداتكم كما بغيتوهم بإذن الله. اليوم ان شاء الله جيت على الطلب ديال واحد الاخت خلات لي واحد ال commentaire، كانت شافت عندي هاد الماكينة ديال العصير كنت حاطاها في واحد الفيديو، وطلبت مني باش نحلها قدامها نوريها كيفاش كتحل وكيفاش كنخدم بها، لانه قالت لك عندها وما عرفتش كيفاش. كيوقع ليا حتى انا اول مرة جبتها ما كنتش عارفه كيفاش نحلها، ولدابا الان بعض المرات كينسى ليا كيفاش نخدم بها، لان هي صعيبة شوية الا ما خدمتيش مع عقلك كتنسى لك كيفاش تحليها وكيفاش ترجعيها. نتمنى من الله يعجبها الفيديو، ونتمنى ما نكونش تعطلت عليها، ونتمنى الاستفادة للجميع، كلشي يستافد باذن الله. وما تنساونيش من like، واللي كيشوفنا اول مرة ما ينساش يدير abonner للقناة ويفعل الجرس باش يوصلوا جديد ديال القناة. هذا هو ال commentaire اللي خلات ليا هاد الاخت هادي، شكرا لك اختي، ونتمنى ما نكونش تعطلت عليك بالجواب بالرد. دابا هذه هي الطريقة باش كنحلو هاد الماكينة. غادي نبدا معاك كي قلتي ببطء، بشوية بشوية حتى نحلوها، وغادي نعاودو نركبوها بشوية بشوية. نتمنى يكون الفيديو واضح باذن الله. كنبداو بسم الله، كنحيدو هاد اللعيبة باش كنبقاو الا درنا الخضرة كنبقاو كندفعوها بهادي، ها كنحيدوها. عندنا واحد جوج حديدات في الجنب، عندنا وحده هنا وعندنا وحده هنا. هاد الحديدات كنحلوهم، كديري هكا كتحيد غير كتحركيها. كنعاودو نحلو الاخرى، هانتي صافي. هادوك الحديدات هما اللي كيقبطوها. كنحيدو هاد الغطاء الفوقاني، كنحيدو هذا لانه هذا كيكون لاصق غير بهذا الغطاء الفوقاني، وكتكون قابطه هاد الحديدة هادي لتحت. هانتي هادي راه حديده شتيها، كنحطو عليها لانه هذا كيطيح فيه داك التفل ديال الخضرة، داك الشيء اللي ما تنبقاوش باقي محتاجين ليه. كنهزو هذا، ها هو شتيه، كنحيدو منه هاد الصفايه والطحانه، هذه هي اللي كطحن وكتصفي لنا الخضرة، شفتوها. وهذا الغطاء ديالها، هذا اللي كيدخل لنا الماء، اللي كيدوز منه الماء. هانتوما نتمنى يكون تيبان لك هذا الفيديو مزيان. هانتي شتي صافي، هذه الماكينة ديالنا كتبقى على هذا الشكل هذا. هانتي هنا عندها واحد ال bouton مناش كتخدم. نعاودو نركبوها، كنجيبو هاد اللعيبة هادي، هانتوما راه كلها هي بياسات مفككين، كنرجعوها هنا. هانتي عندها هاد اللعبة هادي هنايا تاني، هاد البلاصة هادي هي اللي كتغطي لينا هاد البلاصة منين كيخرج الماء. كنعاودو نرجعو الماكينة ديالنا كيفاش كانت، كنرجعو هادي ديال الصفايه باش كنصفيو الخضرة، واللي كطحن لينا الموس باش كنطحنوها هو لتحت. وراه كاينه اللي تيكونوا فيها هاد الماس متعددين، كتكون فيها هادي وتكون فيها وحده اخرى، تيكونوا ثلاثة تقريبا على حسب، ولكن هادي عندي فيها انا غير هاد العصاره هادي اللي كتخرج ليا الماء، هي اللي عندي. هاد الموس هذا هو اللي عندي فيها. صافي كنجيبو هذا اللي كيهز لينا التفل ديال الخضر، كنزلوه في هاد البلاصة العريضة، من هنا كيدوز لينا التفل ملي كتعصر الخضرة. عاد كنجيبو تاني هاد الغطاء هذا الكبير، كنحطوه، قلنا هذا هو اللي كيشدو، هذا الابيض هو اللي كيشدو، كنزلوه هكا عليه. صافي كنرجعو دوك الحديدات اللي عندنا، هانتيا كنرجعو هاد الحديدات، كنرجعو الحديدة الاخرى. هانتي شتيها صافي، وكنديرو هاد الغطاء ديالها. نتمنى تكون الفكرة وصلتك. نتمنى الفكرة تكون وصلات وتكون اختي استفدتي. جزاك الله خيرا على ال commentaire اللي خليتي ليا، ونتمنى تكوني من المتتبعين ديالي ديال القناة ديالي. ما تنساونيش من like و partage الفيديو باش تعمل فائدة على الجميع، لانه في بزاف الناس تنقول لكم تيبغيو شي حاجة وانا منهم، والحمد لله الحمد لله على اليوتيوب، اي حاجة بغيناها كندخلو كنقلبو كنلقاوها موجودة. السلام عليكم ورمضان مبارك، دوزوه وتعاودوه بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتو باذن الله.